الجيرد الجاستريك ريفلكس. الجاستريك جوس عامل زي النار يا صلاح، تمام؟ سعادتك يا صلاح نفسك هفتك لاكله كنتاكي سبايسي، رحت كلت كنتاكي سبايسي ولا بيتزا بالشطه، فالمعده ولعت والجاستريك جوس طلعت حرق لك المريء، تمام؟ ده عباره عن ارتجاع المريء، reflux او regurgitation of the gastric content into the esophagus. طب ولما تروح الاسوفاجس تروح طالعه على الفارنكس فارنجايتس، تروح نازله على اللارنكس تشرقك، تمام؟ يشرق كل شويه وهو نايم، تروح نازله على التراكيه والبرونكاي كف. يعني الجاستريك جوس دي بتطلع فوق، ده بري كانسرس كمان معاه من الكرونيك اريتيشن. الكوزس بتاع الجيرد failure of the lower esophageal sphincter. اللور esophageal sphincter دي يا محمد يا يمني ماسكه جامد، تمام؟ لا فيلد، تمام؟ وبالتالي حصل ريفلكس. طب ريفلكس ليه؟ علشان الطون بتاعها قل. الطون بتاعها قل زي ايه؟ عارفين حاجه اسمها ايه؟ هيرنيا، حته من الفندس هرنيتد من الدايفراجماتيك اوبننج. الله، طب السفنكتر كده عليت، ما عادش الحزام بتاع الدايفرام اللي رابط عليها، يبقى اذا لوس للطون بالدايفراجماتيك هيرنيا او اسف الهيتس هيرنيا، بالتدخين بيعمل لوس للطون، بالالكول الخمره والفاتي فود الاكل اللي فيه دهن كتير، بيضعف في اي عضله في الجسم بما فيها عضله بتاع الكارديا. دكتور ايش؟ سموكينج كيف يعني كيف تاثر عليه؟ السموكينج بيعمل ويكنس في المصل كلها بالنيكوتين، بما فيها ده السموكينج بيعمل ده وده الاثنين كمان. طيب انت بتدخن؟ ماشي. وبتقتات؟ برضه الاثنين. طيب هو مش حرام؟ الجاد ده مش حرام؟ حرام طبعا. والله اختلف العلماء. لا لا حرام. كما قلنا البحبحان. ماشي. اصل العلماء اللي اختلفوا غالبا بيجتهدوا هم كمان غالبا. طيب المهم نكمل. انكريز جاستريك سكريشن. الجاستريك سكريشن زادت يا صلاح، هي دي باكله السبايس اللي انت كلتها معايا، اللي هو ستريس هيزود الجاستريك سكريشن، كافيين والسبايسي فود، القهوه، النسكافيه ألعن من القهوه. يعني كمان لي واحد يجي لك عيادتك يبقى عنده جير تقول له امنع القهوه، يقول لك ماشي هشرب نسكافيه، لا ده ألعن. هو ده بتاع اللي انت قلت لي اكسبريسو ولا ده ايه؟ ده ألعن. كل دي مشتقات القهوه. ده ألعن يعني القهوه دي الحاجه اللي نعم نعم. لا ما هو القهوه ده اقلهم، وكل المشتقات الثانيه بتزود بتعمل هايبر اسيديتي اكتر. الايه؟ ما شوفتهاش وما اعرفهاش. ما اعرفهاش. مفيش فيها كافيين يعني. تمام. المهم الكلينيكال بيكشر يا الاء، الكلينيكال بيكشر يا اولاد، خلونا نخلص الكلمتين اللي هنقولهم يا اولاد يا اريج. الكلينيكال بيكشر دكتوره اريج، جاستريك كونتنت طلعت على الاسوفاجس عملت فيه ايه؟ طلعت على الفارنكس عملت ايه؟ طلعت على اللارنكس عملت ايه؟ وهتنزل على التراكيه كمان. اسوفيجيال سيمتوم، هارت بيرن وشيست بين. انا عندي حرقان وسهرجه، كلت اكل الطعميه لقيت في حرقان هنا اهو، تمام؟ ويقول لك انا صدري والع، هو ده هارت بيرن وشيست بين. فارنجيالز، انت عندك فكره ان الجرد دي من ضمن الديفرنشال دايجنوز بتاع الانجينا بيكتورز؟ ياه طبعا. اسوفيجيال سبازم بيفرقوه من الانجينا، يعني ممكن يدي لك نفس اعراض الانجينا، تمام؟ فارنجيال سيمتوم تطلع على الفارنكس ريكارنت فارنجايتس، بس لو خدت لها سواب هتلاقي هيليكوباكتر بايلورات، هتلاقي الاورجانيزم مختلف بتاع الاستومك طلع هنا. ريكارنت فارنجايتس وكرونيك فارنجايتس، الله ما بيخفش ليه بالانتي بايوتيك، يبقى جاستريك جوس طالعه تحرق لي المنطقه وتنزل معايا. لارنجيال سيمتوم، ريكارنت لارنجايتس، بتلاقي العيان بتاع الكرونيك لارنجايتس ده يعمل كل شويه لا يبقى عندك جاستريك جوس. تعمل هورسنس، تعمل شوكينج شرقه معايا، طبعا تعمل كاف، زود كاف. الان بي الحمراء يا صلاح هتبقى بري ديسبوزنج فاكتور للكانسر اسوفاجس والهايبوفارنكس واللارنكس. بري ديسبوزنج فاكتور للكانسر اسوفاجس هايبوفارنكس ولارنكس. دكتور الرنجيال سيمتومز دي عشان خاطر
الجاستريك جوس بيطلع الهيب للمنطقه طبعا، ده بيدخل التراكيه والبرونكاي معايا. دكتور هو الناس اللي بترجع ارفع الريش يا احمد. ايه؟ الناس اللي بترجع كتير ممكن يكون الله اعلم. زي برضه مي اند مي نوت، مي اند ما اعرفش. اصل الموضوع ده بعيد عننا، الموضوع ده لما يجي لي كرونيك فارنجايتس او لارنجايتس بشك فيه. بديله علاج، لكن لو ما خفش بيروح للجهاز الهضمي مش تبعي. الانفستيجيشنز بتاعت الجاستروجراي فلاكس، واحد عنده هيتس هيرنيا اهي، الفندس بتاع الاستومك هيرنيتد من الدايفراجماتيك اوبننج. طب ده هيبان ازاي؟ هيبان بباريوم سوال. صبغه الباريوم هتلاقيها صبغه لي الحته دي معاه، طبعا باريوم سوال وراسه توطى ورجليه فوق وتصوره علشان الباريوم يروح نازل هنا. فاهم اللعبه؟ تمام. ترند البيرج بوزيشن. يبقى الباريوم سوال بيوريك الهيتس هيرنيا. اسوفوجوسكوبي لو عملت له منظار بيوريك السريشن وكونجيشن في الحته دي، وتاخد بايوبسي علشان باريس اسوفجس معايا. هعمل له مونيتورنج للبي اتش، البي اتش بتاع المنطقه دي طبعا هلاقيه اسيدك، هلاقيه زي الاستومك، يبقى هلاقيه اسيدك، يبقى 24 اور بي اتش مونيتورنج، لان ممكن يجي في مره والبي اتش يبقى نورمال. طيب يبقى هلاقيه اسيدك. اسوفجيال مانومتري هقيس الضغط جوه اليومن بتاع السفنكتر. هنا الاقي الضغط هنا قليل قوي لان السفنكتر فكه. تمام؟ يبقى قيس الانتراليومينال بريشر جوه السفنكتر اتسيلف، الاقيها مش سباستيك يعني ما بتقفلش. التريتمنت بتاع الجيرد ميديكال، ما هو يا امجد انت كل يوم تدبها وتنام، كل يوم تدبها وتنام، ما ينفعش. انت لما بتاكل وتنام الجاستريك جوس بيطلع، انت لازم اخر لقمه تاكلها قبل ما تنام ب3 ساعات، من ساعتين ل3، بحيث ان المعده تكون هديت شويه. يبقى دي نمبر 1. يبقى avoid eating before البيت تايم ب3 ساعات. avoid ستريس، الكحول، الكلام العام، السموكينج، الكافيين، الفات والسبايسي فود. تمام؟ بص، بطل دخان، ما تشربش مياه غازيه، كلام مهم، ما تشربش قهوه ونسكافيه ومشتقاتهم، تقلل الشاي لان برضه بيعمل هايبر اسيديتي، تقلل اكل السمين والدهن معايا، كل الكلام ده مهم جدا. تنام على مخدتين 3 بحيث ان راسك تبقى عاليه ورجليك تحت معايا، علشان ما يجيش الجاستريك جوس يطلع، يبقى اليفيشن للهيد بتاع البيت. تنام على مخدتين 3. ممكن تدي بروتون بامب انهبيتور و اتش تي 1 انتاجونست علشان تقلل الاسيديتي، اوموبرازول بقى والحاجات بتاعته. سيرجيكال ممكن تعمل فاندوبلايكيشن فور تريتمنت اوف هيتس هيرنيا. بمعنى انتوا ملاحظين الصوره دي؟ الصوره دي كانت كده. طبعا مش انا اللي بعملها. ده ممكن تتعمل دلوقتي بالمنظار، جرح صغير وبيدخل المنظار من الجلد كده ويعملها بتاع الجراحه. هو اصلا كل الاسوفيجاس بناخده ليه يا دكتور؟ ايه؟ بناخد الاسوفيجاس. انا مش سامع. ليه بناخد الاسوفيجاس اصلا في اي تي؟ ليه بناخد الاسوفجس؟ لانه بيعمل اعراض تشبه الفارنكس. فلو جالك عيان لازم تبقى عارف ان ده اسوفجس وتبعته للراجل بتاعه، فهمتني؟ بتاع جراحه عامه، جراحه جهاز هضمي. بص بقى، انا عندي حته من الاستومك طلعت هنا هيرنيتد، هيتس هيرنيا، اروح جايبها لاففها حوالين دي اهي، جبتها لفتها يعني الفندس اللي طلع ده عملته بلايكيشن حوالين السفنكتر. وصلت يا ريش؟ حزمتبه البلايكيشن اللي هو تحزيم، حزمتبه السفنكتر، يبقى دي فاندو بلايكيشن فور تريتمنت اوف هيتس هيرنيا. منها ان انا لغيت الحته الهرنيتد، ومنها ان انا قويت السفنكتر. يا دكتور مش فاهمه ازاي هحطها حوالين كده. يعني هي كانت طالعه كده ورحت جايبها وتانيها عامل لها فولدنج حوالين. فهمت الكلام؟ بس محافظه على اليوم برضه من جوه. انا زنقت اليومن بس معايا، ده انا بشتغل من بره ماليش دعوه جوه خالص. يعني جايب حته هنا وحته هنا ولفهم وخيطهم. فاندو بلايكيشن. طيب نيجي للاسوفوجوسكوبي، المنظار، الاوبريشن بقى بتاع الاسوفوجوس. اسوفوجوسكوبي انا رايح اعمل منظار النهارده، ليه يا دكتور؟ يا اما هيشخصوا لي حاجه اسمها عندي ديسفيشيا وما يعرفوش السبب، يبقى ده دايجنوستيك، يا اما هيوسعوا لي ستريكشن، يبقى ده ثيرابيوتيك. اي منظار في الدنيا دايجنوستيك وثيرابيوتيك. تمام؟ طيب المنظار بتاع المريء ده يا ولاد نوعين، يا اما نوع فليكسبل يا اما نوع ريجيد، وايت تيوب، ماسوره حديد. تمام؟ انا بتاعي ايه؟ انا بتاعي ENT ريجيد اندر جنرال انستيزيا.
اما الفليكسبل خرطوم الجلد ده الفايبر اوبتيك جلاس ده بتاع دكتور تروبيكال، الدكتور جي اي تي جاسترونترولوجيست معايا، اللي هو بيديله سيديشن ويدخل ماسوره بلاستيك كده يشوف بيها زي الفليكسبل لارنجوسكوبي بتاعنا بس ادخن. حد منكم شاف منظار جهاز هضم وهو بيتعمل قبل كده؟ تمام. طيب يبقى ده دايركت فيجواليزيشن اوف ذا اسوفجاس يوزنج اسوفجوسكوب. بنايم العين بيك فولي، ادخله ماسوره حديد من بقه للهايبوفاجس للاسوفجاس، ممكن توصل للاستومك لو عايز معايا لانها طويله. ده الاسوفجوسكوب اندر جنرال انستيزيا لان دي ماسوره حديد. اما لو هي فليكسبل اندر سيديشن، بتديله سيديشن وتروح مدخل الفليكسبل. مش انا، ده دكتور الجهاز الهضمي جاسترونترولوجيست، لكن انا الماسوره الحديد. عيل بلع كوين اشيل بيه، واحد عنده ديسفيجيا وما اعرفش السبب، واحد عنده ستريكشر وهوسعه، وكل ده تبع الENT يا دكتور امجد اللي انا بقوله ده. لكن لما يكون كانسر اسوفجاس والحاجات دي تبع الجراحه. الانديكيشن بقى دايجنوستيك وثيرابيوتيك زي اي منظار، انا رايح اعمل منظار النهارده هيشخصوا لي او هيعالجوا لي زي النيزل اندوسكوبي. دايجنوستيك تو ديتكت الكوز اوف ديسفيجيا، واحد عنده ديسفيجيا عايز اعرف السبب. تو تيك ا بايوبسي فروم ا تيومر، عايز اشخص التيومر ده ايه، بناين ولا مالجنانت، مالجنانت نوعه ايه. ثيرابيوتيك عيل بلع كوين عايز اشيل بيه بالمنظار بالاندوسكوبي اللي هو الاسوفجوسكوبي، يبقى تو ريموف الفورم بودي، تو ريموف بناين تيومر. البناين تيومر ممكن اشيله بالمنظار، ينفع الكانسر اشيله بالمنظار؟ لازم افتح سيفتي مارجن، فاكر؟ زي النيزل اندوسكوبي بالظبط. يبقى البناين ليومايوما ممكن اشيلها بالمنظار وانتهينا. اما الكانسر لا، ده انا لازم افتح. تو دايليت ستريكشر، واحد عنده ستريكشر بدايليت الاستريكشر في انهي ستيج؟ في الاكيوت ولا الكرونيك؟ كرونيك. ممنوع الاكيوت، الاكيوت فرايبل تيشو هيفرقع معاه، تيشو لسه مهريه. ايه الكونترا انديكيشن يا امنيه؟ ايه الكونترا انديكيشن بتاع الاسوفجوسكوبي؟ رجل الاعمال اللي انا بقول لكم عليه كان عنده اورتيك انيوريزم، يفرقع وانا بعمل له اسوفجوسكوبي. الله، مش الاورطه ورا الاسوفجاس، فلو في انيوريزم ضغط على الاسوفجاس فوانا بدخل ماسوره الحديد بضغط على الانيوريزم. انت فاهم يا ابراهيم؟ فاهم ولا لا؟ تمام. يبقى اورتيك انيوريزم ممنوع. لو انا عرفت ان عنده اورتيك انيوريزم قبل المنظار ممنوع تعمل له منظار بريء. الاكيوت ستيج بتاع الكروسو اسوفجايتس ممنوع تعمل له منظار، هتخرمه. تمام. سيفير كايفوزس، احدب نوتردام، عارفين الاحدب؟ اكيد شفتوا واحد احدب في الشارع كده. تمام. اوعى تفتكر يا امجد ان انت لما تبنجه ممكن تفرده، ده هو ربنا خلقه كده. يعني الفرتبرال كولم بتاعه شكله كده، فالمريء بتاعه معوج هو كمان، فتيجي تدخله المنظار مبروك خرمته معايا، ما ينفعش. فاذا ده السيفير كايفوزس، ما ينفعش تعمل له منظار ريجيد، لا تعمل له الفليكسبل. الكومبليكيشن بتاع المنظار بيرفوريشن، اي ديد ات وانس الحقيقه. ان الاسوفجاس يتخرم مني وانا داخل بالاسوفجوسكوب اتخرم مني. تمام. انا قلت ENT مش هم بيعملوا. لا، الاستريكشر اسوفجاس هو اللي بيعمله، بيدايليت الاستريكشر. انت فاهمه؟ الحقيقه بتوع الجراحه العامه دخلوا في الموضوع، جراحه الاطفال داخلين في الموضوع برضه، يعني في جراحه اطفال بيوسعوا الاسوفجاس واحنا بنوسعه. تمام؟ بيرفوريشن في الاسوفجاس يؤدي الى العين اندر جنرال انستيزيا وخرمته. تعرف منين انك خرمته؟ ان جه دم. يعني وانا بدخل المنظار المفروض ما يجيش دم لان داخل جوه اليومن. جه دم تشك انك خرمته. معايا؟ اول ما العين يفوق من البنج، الحته دي بتوجعني قوي يا دكتور، بقى انا منيمك علشان اوسعك والاكل ينزل بسهوله تقوم تشتكي بالم، يبقى انا عورتك، يبقى ريتروسترنال بين وبيبقى سيفير. ديسفيجيا زادت عن الاول معايا لان الاسوفجاس متعور. ديزنيا ليه؟ انت فاكر الاسوفجاس ده بعيد عن اللنج، ده الاسوفجاس اهو واللنج اهي، البلورا اهي والبلورا اهي. تمام؟ انت لما بتخرم الاسوفجاس بتخرم البلورا، البلورا على طول لازقه فيه، فلما تخرم البلورا السلايفا والفود بينزل على اللنج، نيموثوراكس. تمام؟ هواء الاول نيموثوراكس، اكل وميه ميدياستاينايتس معاه وانفكشن. طيب يبقى اذا هينزل فلويد يؤدي الى ميدياستاينايتس، والهواء يدخل من المنظار بتاعك على البلورال ساك، البلورال ساك تتنفخ واللنج يحصل لها كولابس. نيموثوراكس. علشان كده يا اولاد بعد الاسوفجوسكوبي، اول ما اخلص اسوفجوسكوبي اقول للنائب بتاعي اعملوا شيست اكس راي علشان اطمن على البلورا، على اللنج معايا، لان اللنج لازقه فيه على طول. طيب
لو عملت له اكس راي يا اما هو في الميدياستاينم ده اسمه سيرجيكال انفيزيما. اصحى يا ابراهيم لو سمحت. ايه السيرجيكال انفيزيما دي يا ابراهيم؟ ايه السيرجيكال انفيزيما يا اولاد؟ هوا تحت الجلد. فاكرين السيرجيكال انفيزيما هنا؟ هنا هوا تحت الجلد برضه. ميدياستاينم اتنفخ. يا اما نيوموثوراكس هوا في البلورال ساك. مش كده؟ تمام. طبعا النيوموثوراكس ده بيعمل سيفير ديزنيا. هتلاقيه التنفس بتاعه بقى صعب. التريتمنت بتاع الحاله دي خليه محجوز في المستشفى زي ما هو المنظار كان بيتعمل في المستشفى. هوسبيتاليزيشن مع بارنترال انتيبيوتكس. هل تاكلوا وتشربوا من بقه؟ nothing by mouth. ايه؟ ده التريتمنت بتاع الكونفيجريشن. البرفوريشن. هو الموضوع اسمه برفوريشن. معايا؟ طيب ايفي فلويدز nothing by mouth لغايه ما اطمن على الخرم اللي اتعمل. اكسترنال انسيجن ودرينج ده لو ملامش لوحديه. هتكلم دكتور جراحه قلب وصدر يا اما يعمل ترانس ثراسيك يا اما ترانس ابدومينال ويفتح ويدرين الانفكشن ويعمل ريبير. تمام؟ لان ممكن يكون اتكون ابسس. يبقى ده موضوع البرفوريشن. اقرا البرفوريشن بسرعه. اقرا البرفوريشن بسرعه. ده ممكن مش دايجنوستيك مع الانجينا دي. بس ده لسه عامل منظار وفي دم وبتاع يعني. اللي مش دايجنوزد ممكن الجيرد والاسوفجايتس والاسوفجايل سبازم ممكن. يلا يا امجد اقرا. دكتور هو ازاي الكيفوز سيفير كيفوز؟ يعني ينفع اوصف الكيفوز ان هو سيفير؟ ازاي؟ مش بتلاقي ناس ماشيه كده؟ رقم 6 ده في ناس كتير كده ماشيين كده اهو. هتعملوا له منظار ده ازاي؟ هيتعوج ازاي؟ فاهمه؟ هو ازاي يا دكتور المنظار بشيل بيه؟ هو المنظار ده مش ببص منه. ماسوره حديد من مفتوحه اهي. بروح مدخل الجفت من الفتحه واشيل بيه. فهمت؟ يا اما نزل اندوسكوب انا شايف وبدخل من جنبيها. خلاص يا دكتوره ايمان؟ دكتور هو انا ليه ما شفت دم ليه ما صلحتش على طول في ساعتها؟ ما عملتش ايه؟ ما صلحتش البريفريشن. ازاي؟ ده ماسوره حديد وانت شايفه من بعيد. تصلحي معناها تفتحي. ازاي هتدخلي غرزه وتاخدي؟ لا ما ينفعش. يعني هو ده كلوجر يعني انا بعد ما عملت منظار مره لقيت رئيسه الحكيمات بعدها بساعتين بعد ما مشيت بتقول لي الولد بطنه منفوخه وبدا يجي له ديزنيا. رجعت ابو الريش كان عيل بلع بطاس وكان ستريكشر. رجعت شفته قلت لهم ده ما يطلعش من المستشفى وجبت له واحد بتاع قلب ما احتاجناش نفتح والمساله عدت. يعني انا ممكن ما اعرفش ان انا خرمت اصلا كمان. يعني انا بقول لك لو جه دم تشوكي معايا. ممكن يبقى في دم برضه ما يبقاش انجري الميكوزا بس. ميبي. تمام؟ نكمل. ديسفيجيا اهم موضوع في الاسوفجاس هو الديسفيجيا. تاني اهم موضوع في الاسوفجاس كروسيف اللي قلناه قبل البريك. انا بتلاقي انت وطيت الريش زياده عن اللزوم. مش كده؟ لا الجو بدا يسخن قوي. لا ده بقى برد علشان الريش ناحيتك. ارفع الريش يا احنا ناخد الديسفيجيا اخر حاجه ولا ناخد هنخلص من البلد وخلاص. اصل البلد ما بتقراش، البلد بيتوضب بس ما بتقراش الديتيلز. ايه؟ الديسفيجيا صعوبة البلع. يعني ايه ديسفيجيا يا دكتور ابراهيم؟ يعني واحد عنده ديسفيجيا يعني عنده صعوبة في البلع، ديفيكالتي في swallowing. مجرد الاحساس بالبلع ده اسمه ديسفيجيا. تخيل مير سنسيشن اوف ذا اكت اوف swallowing. البلع عملية فسيولوجية بحتة، مش المفروض تحس انك بتبلع الا لو فكرت فيه وانت بتبلع، لكن العادي انت عمال تبلع من غير ما تحس. حسيت يبقى ديسفيجيا. تمام؟ طب ولو معاه قلم يبقى اسمها ايه؟ اودينوفيجيا. painful swallowing او pain during swallowing. هو السوالوينج او الدوبليتيشن كام ستيج؟ اورال وبعدين فارنجيال وبعدين اسوفيجيال. اذا الكوزز اوف ديسفيجيا اورال فارنجيال اسوفيجيال. تمام؟ كل واحد من دول كونجنتال تروماتيك انفلاماتوري بلاستيك ميسيلينيوس. ايه الاورال اللي في البق؟ ايه الكونجنتال اللي في البق؟ اللي في البلد. الله مش ده في البق على فكره. البلد ده نصين، نصه هارد ونصه سوفت. الهارد تبع الاورال كافيتي والسوفت تبع الاوفارينكس فارينكس. معايا؟ اذا الكليفت بلد ده هيتكرر مره اورال ومره فارنجيال.
وصلت؟ الهارد بلد من قدام تبع الاورال، والسوفت بلد من ورا تبع الفارس. تروماتيك ميكانيكال وكيميكال وفيزيكال، كاني بقول ألسر. ميكانيكال لاسيريتنج انجري. يعني ايه لاسيريتنج انجري؟ يعني مثلا الواد اللي كان بينط من على السور بتاعهم بتاع الفيلا والصاروخ خبطه هنا. والله دي صوره لذيذه، انا على فكره محتفظ بيها عندي. ده لاسيريتنج انجري. الدكتور احمد وهو بيذاكر بالقلم راح خبط نفسه. في العيد كان بيجي لنا واحنا نواب حالات كتير قوي، الواد يبقى ماسك الزماره في بقه وعمال يجري ومبسوط، يروح واقع متكعبل، تروح الزماره داخله في البلد. كتير. ده لاسيريتنج انجري. او ميس دايركتد توث، سنه معوجه بالعرض عماله تعوره كل شويه في لسانه. فيزيكال واخد اشعاع راديوثيرابي. تمام. كيميكال بلع وطاس. الكيميكال ده هتتكرر اورال وفارنجيال وسوفجيال. كروسيف. انفلاماتوري. انفلاميشن في الحته دي يا اسراء اسمها ايه؟ ستوماتايتس. ستوما، تلاقي الانجل مشققه ستوما، او الطنج كلوسايتس، او دينتال كيرس اللي هي تسوس السنان. مجرد ما تشرب حاجه ساقعه او بتاع العصب متعري، اي ما تكملش معايا. نيوبلاستيك الكانسر طنج. كانسر طنج هيخش مجرى الاكل. تمام. ميسيلينيوس باراليسيس للعضلات. عمالات تيجي بسرعه كده يا رب. واحد عمال يتصل بيا بقاله 3 مرات. عنده كانسر طنج معايا، هيرجع ازاي؟ ديسفيجيا. الميسيلينيوس بقى باراليسيس في العضلات. عضلات التشيك الباكسينيتور لو اتشلت، الاكل اتجمع ورا خدك، اكيوميليشن اوف فود بايند ذا تشيك، فاكرها في الفيشل باراليسيس؟ طيب عضلات البلد لو اتشلت بالفيجاس، الفيجاس هو اللي بيغذي البلد، ما عدا عضله واحده اسمها تنسور بالاتاي. تمام؟ هيحصل لك نيزا ريجارجيتيشن. عضلات الطنج لو اتشلت، الطنج ده اللي بيرمي اللقمه على ورا. تمام؟ وبالتالي لو اتشلت يجي لك ديسفيجيا. اذا ميسيلينيوس باراليسيس في العضلات. والميسيلينيوس الجايه عضلات، والميسيلينيوس بتاع الاسوفجاس عضلات. الميسيلينيوس بتاع الفارنكس فارنجال باوتش كان عضلات، ديفكت في العضلات. الميسيلينيوس بتاع الاسوفجاس اكاليزيا اوف ذا كارديا كان ديفكت في العضلات. يبقى الميسيلينيوس بتاع كله نيورو ماسكولار. نيجي للفارنكس كونجينيتال تروماتيك انفلاماتوري نيوبلاستيك ميسيلينيوس. الكونجينيتال قلت لك كلفت بلد سوفت المره دي، المره اللي فاتت اورال كانت هارد. تروماتيك زي الاورال ميكانيكال وكيميكال وفيزيكال. انفلاماتوري الفها لي اكيوت وكرونيك. الاكيوت فارنجايتس تونسلايتس فارنجيال سيبريشن كان بيعمل ادينوفيجيا. كرونيك اللي هي بلامر فينسون سندروم، كان اسمها ايه الثاني؟ بلامر فينسون سندروم حاجه فيهم كده. باترسون براون كيلي او كرونيك فارنجو اسوفجايتس. تمام؟ هتكتب لي كلمتين عليها لو سمحت. نيوبلاستيك كل انواع الفارنجيال كارسينوما، النيزو فارنجيال كانسر، الاورو فارنجيال كانسر، الهايبو فارنجيال كانسر. اتسال سؤال يا ابراهيم من احد رؤساء الاقسام السابقين، قال ايه؟ ازاي نيزو فارنجيال كانسر يعمل ديسفيجيا؟ بحاجه من اثنين، يا اما داون وورد اكستنشن على الاوروفارنكس من نيزو للاورو، يا اما ضغط على الفيجاس ريترو فارنجيال ليمف نود. لما ضغط على الفيجاس عمل باراليسيس في الاسوفجاس، مش كده؟ مش النيزو فارنجيال كارسينوما بتعمل ريترو فارنجيال ليمف نود ميتاسيس اللي احنا ما بنحسهاش، فتعمل باراليسيس في الاسوفجاس عن طريق الفيجاس كومبريشن. نيوبلاستيك كل انواع الفارنجيال كارسينوما. ميسيلينيوس فارنجيال باوتش، اكتب لي عليها كلمتين لو سمحت. يبقى اذا بلامر فينسون سندروم كتبنا كلمتين لانه موضوع مهم ومشروع في الكتاب. فارنجيال باوتش كتبنا على الاقل الديفينيشن. ده عباره عن ايه؟ هيرنيشن اوف ذا فارنجيال ميكوزا ثرو كيليانز ديهيسنس. ما هو كيليانز ديهيسنس؟ deficient area of muscle between thyropharyngeus oblique وcricopharyngeus transverse. فاكره يا اسراء؟ طيب نيجي للاسوفيجيال كوزس. على فكره السؤال ده اتكرر كذا مره. الاسوفيجيال كوزس، ايه الاسوفيجيال كوزس ده؟ اسباب جوه اليومن بتاع الاسوفجاس. ايه يا جاد اللي خدناه من شويه كان جوه اليومن وسده؟ فرامبادي. تمام؟ اسباب في الوول نفسها، الوول اللي هو الاسوفجاس نفسه كونجنتال تروماتيك انفلاماتوري بلاستيك ميسيلينيوس. اسباب بره الوول في النج كانسر او ليمف نود وتضغط على الاسوفجاس. في الثوركس كانسر او ليمف نود وتضغط على الاسوفجاس. في الابدومين مش الاسوفجاس مايل على الليفت، انلارج ليفت لوب اوف ليفر يضغط على الاسوفجاس لانه مايل على الليفت، لما انلارج يضغط معاه. طيب
في الوول اللي هو الاسوفجاس نفسه، الديزيز اللي خدناها من شويه كلها كونجينيتال تروماتيك انفلاماتوري نيوبلاستيك ميسيلينيوس. كونجينيتال اتريزيا او تراكيو اسوفيجيال فيستول. تروماتيك يا ميكانيكال يا كيميكال يا فيزيكال. تروماتيك فورم بودي يعني هو اليومن وممكن يعور الوول. اسوفوجوسكوبي مش ممكن اعمل برفوريشن ويجيله ديسفيشيا، عورت الوول اهو. فيزيكال راديوثيرابي، كيميكال كوروسيف، انفلاماتوري. في حاجه اسمها اسوفجايتس اوف اكزانسيماتا. فاكر الاكزانسيماتا الحاجات اللي بتعمل فيفر اندراش؟ مش كانت بتعمل ميوكوزال انفلاميشن في كل الجسم بما فيها الاسوفجاس. طب في حاجه اسمها بلاما فينسون سندروم، كورونيك فارينجو اسوفجايتس. مره اتذكر الفارنكس لانها فارينجو اسوفجايتس، هايبوفارينكس اسوفجاس. ينفع الريفلاكس يعمل ديسفيجيا؟ الريفلاكس بتاع الاستومك ده طلع عمل لي اسوفجايتس، حرق الاسوفجيال ميوكوزا. نيوبلاستيك يا بناين ليوما يا مالجنانت كارسينوما، خلينا في المالجنانت. ورزع لي الان بي اولد ميل مع بروجريسيف ديسفيجيا اند لوس اوف ويت فور مور ذان ا مانث تساوي كانسر اسوفجاس. ميسيلينيوس الاكاليزيا اوف ذا كارديا، ولو عايز تزود سكليروديرما كمان معايا. اكتبي لي كلمتين عن الاكاليزيا اوف ذا كارديا اللي هو الموضوع اللي مشروح في الكتاب. الديفينيشن كفايه قوي الديفينيشن. دايليتيشن في اللور 2 ثيردز اوف ذا اسوفجاس سباس في الكاردياك سفنكتر outside the wall. اسباب في الرقبه، الاسوفجاس بيعدي جزء سيرفايكال، جزء في النك، جزء في الثوركس، وجزء في الابر ابدومن. تمام؟ في النك ايه اشهر نيك سويلنج انتوا عرفتوه؟ جويتر اهي. الجويتر دي لما تدخل ورا الاسترنم بالجرافيتي تزنق التراكيه ديزنيا، تزنق الاسوفجاس وراها ديسفيجيا، مش كده؟ يبقى لارج جويتر بالذات لو كانسر ثايرويد، اللارج مالجنانت لينف نود، والفرنجيال باوتش. ازاي يا دكتور الفرنجيال باوتش؟ ما هو الفرنجيال باوتش جاي من الهايبوفارينكس. الهايبوفارينكس اهو ويضغط على الاسوفجاس اهو. يعني هو هيتقال في الاثنين. طيب في الشيست ريتروستيرنال جويتر زي ما انا قلت، الجويتر وقعت ورا الاسترنم بالجرافيتي، تمام؟ زي ما هناخد في النك. ميدياستاينال سندروم، ايه هي الميدياستاينال سندروم؟ خدناها قبل كده. اي ماس عامله اوكيوبيشن للميدياستاينال، تمام؟ كارديوميجالي، القلب تضخم ضغط على الاسوفجاس، اورتيك انيوريزم، برونكوجينيك كانسر، ثايموس جلاند تيومر ثايموما، تمام؟ عملت حيز في الميدياستاينال ضغطت على الاسوفجاس. في ديزيز مشهور احد الاساتذه بيساله شفوي اسمه ديسفيجيا لجوريا. ايه الديسفيجيا لجوريا ده؟ انت عندك كم اورتيك ارش يا هيتش؟ واحد. ربنا خلقك بواحد على الليفت مش كده؟ طب ايه رايك لو ربنا خلقك باثنين؟ واحد من قدام الاسوفجاس والتاني من وراه، زنقوا الاسوفجاس في النص. عملوا لوب اهو. ديسفيجيا لجوريا، فاسكولار لوب بدبل اورتيك ارش. زنقوا لي الاسوفجاس ان بتوين وهيزنقوا التراكيه ويعمل ديزني. معايا؟ ده كونجنتال انومالي اسمه ديسفيجيا لجوريا. في الابدومين اللارج ليفت لوب اوف ليفر يضغط على الاسوفجاس رايت، لا ده الاسوفجاس مايل على الليفت. تقرا لي الديسفيجيا بسرعه كده. قولوا لي الديسفيجيا بسرعه علشان نوضب البلد. احنا خلصنا يا جد خلاص. على فكره دي مش نص حصه خالص، يعني هيبقى عليكم حصه ونص برضه. ربع حصه. والله كان باقي واحده ولا ايه؟ كان باقي واحده يا راجل يعني كده دلوقتي بعد دي يبقى باقي 3/4 حصه. 3/4 حصه بقى. يبقى حصه ايه يا عم؟ يبقى حصه. خلاص بس يعني كده نخلص يوم الخميس نكمل العرض بقى ان شاء الله بالطول بالعرض هنخلص يوم الخميس. هو صح؟ 40 صفحه صح؟ لا اقل ان شاء الله. كده كان علينا كده. البلد بص يا دكتور احمد، ده اسمه الهارد بلد اللي شايل السنان. الهارد بلد ومتغطي بميكو بالاوستيا. وده اسمه السوفت بلد اللي بينتهي باليوفيلا. وعلى فكره ده الانتروبيلر وده الاستروبيلر وما بينهما اللوزه تونسيلر فوسا. امنيه. امال فين ايه النهارده ما جاتش؟ طيب يبقى اذا ده السوفت بلد اللي ورا السنان وده الهارد بلد اللي شايل السنان. مش عايز اكتر من كده. معرفه، مجرد معرفه بس. كليفت بلد. يعني ايه كليفت بلد؟ البلد اتشق. ممكن الكليفت بلد ده يبقى كومبليت سوفت وهارد يونيلاترال او بايلاترال. البريماكسيلا دي تلاقيها كده
يبقى اذا كليفت بلد ده ممكن يبقى كومبليت يوني او باي. معلش يا دكتور يعني زي اقول لك ازاي يوني او باي؟ ما هو انت ما قريتش الامبريولوجي. الحته دي اسمها البريماكسيلا، فاكرها؟ باي يعني واخد هنا واخد هنا وجاي كده. فهمت الكلام؟ يوني دي سليمه زي ده، زي العين ده واخد هنا، ده يونيلاترال. اللي انت شايفه قدامك ده يونيلاترال. تمام؟ كومبليت يونيلاترال. كومبليت بايلاترال جاي كده وجاي منه حته كده. معايا يا دكتوره ايمان؟ البيشنت ده هيك لازم صح؟ البيشنت اللي تحت اللي تحت ده ده يوني اه. بس ده مش مكمل، كان كليفت بقى، كان كومبليت بس عمل له ريبير الحته اللي قدام بالشفه. كان معاه كليفت ليب. معايا؟ طيب ات مي بي ايزوليتد او اسوشيتد مع كليفت ليب اللي انت سالته اهو، ده كان كليفت ليب وريبير ده. طيب في حاجه اسمها انكومبليت اللي هو كليفت سوفت بلد، سوفت بس. يبقى في كومبليت وفي انكومبليت. الكومبليت يوني او باي. الكلينيكال بيكشر بتاع الكليفت بلد تعمل ايه؟ فيلو فارنجيال انكومبتنس. الفيلم اللي هو البلد، فيلم يعني ستاره اللي هو البلد. فيلو فارنجيال انكومبتنس. الفيلو فارنجيال انكومبتنس يجي يشرب الميه ترجع من مناخيره. فاكرها كانت كومبليكيشن الادريناليكتوم احيانا. الميه ترجع من مناخيره، سكيب اوف فلويد اسمها نيزا ريجرجيتيشن. سكيب اوف سبيتش يجي يتكلم الحروف تهرب من مناخيره اسمها راينولاليا ابيرتا او هايبر نيزاليتي. مش هايبو زي الادينويد، لا هايبر نيزاليتي او ابيرتا يعني ابريتشر. الابريتشر اتفتحت. معايا؟ يبقى راينولاليا ابيرتا. التريتمنت اعمله بلاتوبلاستي سيرجيكال ريبير. رول اوف 10 عند الايدج اوف 10 مانث الهيموجلوبين ما يقلش عن 10 جرام ووزنه ما يقلش عن 10 كيلو. يبقى كليفت بلد بيتعمل عند 10 شهور، سن 10 شهور. اللي يهمني قوي كلمه فيلو فارنجيال انكومبتنس. معلش يا ولد انا اسف. الو عليكم السلام، ازيك يا يسرا؟ ده الباراليسيس او الفارنجيال باراليسيس. بص يا امجد. دي لسه بتاعت ايه؟ اللي دي الحمراء. حمرا سبلينتس كليفت. لا تسالوا عن اشياء تبدى لكم تسؤ. ماشي؟ انا شفتها على فكره. طنش. البلاتال والفارنجيال باراليسيس ده كونستريكتور ماسل او البلاتال ماسل لو اتشلت. الاثنين لو يونيلاترال مش هيعمل سيمتوم. لو يونيلاترال مش هيدي سيمتوم. تمام؟ لو بايلاترال الفارنكس هيدي ديسفيجيا والبلات هيدي ريجيرج وراينولاليا ابيرتا. وصلت؟ دكتور معلش المسلسل بتاع تنسور بالاتاي اللي هي عامله تنشن، اتاتشد لها الليفيتور بالاتاي، الماسكولاس يوفيلي، بلاتو فارنجياس والبلاتو جلوسس. دي الماسلز اوف ذا بلد. على فكره يا اولاد بالرغم من ان ده تخصصي الا اني بلغه لكم اهو وبوضحه لكم. يعني دي حتتي. يعني البلد ده بتاعي. بص بقى البلاتال والفارنجيال باراليسيس زي ما قلت لك امبارح يا ابراهيم. البلد والفارنكس الموتور فيجاس والسنسوري بلوس فارنجيال الاثنين عملوا حاجه اسمها ايه؟ فارنجيال بلكسس. فاكرها؟ الموتور روت بتاعه اهو والسنسوري روت اهو اللي بيغذي الميوكوزا. طبعا لو سالك ايه الكوزس بتاع البلاتال او الفارنجيال باراليسيس، هي نفس الكوزس تقريبا بتاع اللارنجيال باراليسيس، بس مالكش دعوه بتاعت الثيرويد والنيك كوزس. يعني كرينيال وانترا كرينيال هي نفس اسباب اللارنجيال باراليسيس، بس تقف كرينيال وانترا كرينيال بس ما تنزلش تحت بقى لان اللارنكس تحت. انا مش عايز افتي كتير. هنبقى ننقلها من اللارنكس كرينيال وانترا كرينيال لان في اللارنكس اهم. لو يونيلاترال بلاتال باراليسيس اسيمتوماتيك. تمام؟ لو يونيلاترال فارنجيال باراليسيس اسيمتوماتيك برضه، اعتبرها اسيمتوماتيك. خلاص؟ فارنجيال واوسوفيجيال واعتبرها مالهاش علاج يا سيدي. اليونيلاترال مالوش علاج. هو اسيمتوماتيك اصلا. تمام؟ لو بايلاترال بلاتال باراليسيس زي الكليفت بلد، البلد ما بيتحركش. يبقى مش هيقفل وانت بتاكل يحصل ريجرجيتيشن، مش هيقفل وانت بتتكلم يحصل راينولاليا ابيرتا. خلاص؟ طيب تقول لي قول مش ما يترفعش. مشلول معايا؟ لسه ما خدتش ايه يا دكتور صح؟ الايه؟ ايه لسه ما خدتش؟ في اللارنكس. اليونيلاترال اسيمتوماتيك في الفارنكس ومالوش علاج. البايلاترال يعمل ديسفيجيا، كفايه قوي ديسفيجيا.
التريتمنت بتاع اليونيلاترال ملوش علاج، ما تعالجوش اسيمتوماتيك. البايلاترال والله انا مستخسر الكلام وانا بقوله، يعني الحته دي مش مهمه قوي الحقيقه. دلوقتي البلد اتشل معايا بايلاترال، يبقى الاكل بيرجع من المناخير والكلام بيهرب من المناخير. تروح مكلم دكتور السنان يعمل طقم شلف كده لورا ممتد لورا يربط على السنان بمسامير وبلاستيكه لورا تشيل البلد، تسند البلد معايا. يبقى اذا دينشر مع بسترو بلاتال اكستنشن. فاهم اللعبه؟ علشان تمنع الريجيرج، يجي ينام يشيله، يصحى ويتكلم يحطه معايا. حاجه مقرفه قوي. الفارنجيال باراليسيس ممكن علشان عنده ديسفيجيا ومش عارف يبلع اعمل له رايل نيزو جاستريك تيوب ياكل منها، وممكن كمان اعمل له تراكيوستومي لو عمال يشرب. برضه يعني مش مهم قوي، بس افتكر ان اليوني ما بيعملش سيمتوم والباي بيعمل يا ديسفيجيا يا ريجرجيتيشن لو بلد. الفيلوفارنجيال انكومبتنس ده مهم. بص بقى، كليفت بلد والفيلوفارنجيال انكومبتنس كسيمتوم كسيمتوم البلد مش عارف يقفل على الستروفارنجيال وول اسمها فيلوفارنجيال انكومبتنس. ده في موضوع كليفت بلد هو هي نفس الترم نفس الاكسبريشن. فيلير اوف ذا بلد انه يقفل على الستروفارنجيال وول يؤدي الى اسكيب اوف فلويد ريجرجيتيشن، اسكيب اوف سبيتش راينولاريا ابيردا. كليفت بلد ده بيعمل حاجه في الودن او الفيلوفارنجيال انكومبتنس. سكريتوروتايتس ميديا اهي ايه البروبلم؟ سكريتوروتايتس ميديا بس. ده اللي انا عايزك تعرفه. يبقى اذا ده فيلير اوف ذا بلد انه يكلوز اجينست البستروفارنجيال وول يؤدي الى اسكيب اوف فلويد ريجرجيتيشن، اسكيب اوف سبيتش راينولاريا ابيردا. ايه هو الفيلوفارنكس؟ المنطقه اللي بين البلد والفارنكس، اللي ما بين النيزو والاورو، ما بين النيزوفارنكس والاوروفارنكس اسمها فيلوفارنكس. طيب ايه اسباب الفيلوفارنجيال انكومبتنس؟ طبعا كونجينيتال اللي هو كليفت بلد، تروماتيك. فاكرين الواد اللي بينط من على السور بتاعهم والبلد بتاعه اتخرم؟ او ميكانيكال بنتريتنج انجري، في خرم اهو تمام، بس ده بعد فتره. كيميكال كروسيف، فيزيكال راديوثيرابي، واحد خد اشعاع البلد تليف تمام. انفلاماتوري، السيفلس بيعمل بيرفوريشن في الهارد بلد. مش معنى الهارد بلد؟ syphilis disease of the blood vessel والبون مور فاسكولار. نيوروماسكولار بلاتال باراليسيس تمام. ميسيلينيوس فانكشنال ديس اوردر. يعني ايه فانكشنال ديس اوردر يعمل فيلوفارنجيال انكومبتنس؟ ما بتلاقيش عيل مخنف هابيتيوال ما عندوش اي حاجه بس صوته مخنف، تدور على باباه تلاقيه كده، تدور على مامته ممكن تبقى كده. هو شاف باباه ومامته بينطقوا نطق زيهم تمام، او باباه ومامته سلام والواد وهو صغير يا سماح يا سماح، باباه ومامته فرحانين ان بينطق كده وقعدوا يتريقوا عليه وبيدلعوه. لا، ده انت تعلمي ابنك ينطق صح. من شب على شيء شاب عليه. ده دي فانكشنال، سابوه بنطقه الغلط طلع الواد مخنف. فاهمه؟ تمام؟ فاذا ده ميسيلينيوس فانكشنال ديس اوردر، مفيش اورجانيك ليجن، مجرد انه بينطق بخنفان. ما تقوليش وما تسالنيش ليه البنت دي ساكته على نفسها لغايه السن ده كتير. ده انا جات لي واحده دكتوره 26 سنه دكتوره تخدير، الولد ده بيتعمل له كليفت بلد. اللي كان الصاروخ بتاعه كان شبه المنظر ده بالظبط كده، بتمزع كده، بس ده مش بتمزع ولا حاجه. الكلينيكال بيكشر بتاع الفيلوفارنجيال انكومبتنس اكتبه لي، هو كليفت بلد هي بالظبط، اللي هو ايه؟ نيزل ريجرجيتيشن، سكيب اوف فلويد، راينولاريا ابيرتا، سكيب اوف سبيتش، اوستيكيان توب ترابل، بلاش نفكر ساكلينج ولا بتاع، كفايه قوي. اوستيكيان توب ديسفانكشن اللي هي سكريتوروتايتس ميديا. التريتمنت اكتب لي بلاتوبلاستي يا سيدي، ما تكتبش حاجه تاني، بلاتوبلاستي وخلاص، زي الكليفت بلد. ايه رايك؟ يعني اكتب الكليفت بلد والفيلوفارنجيال انكومبتنس زي بعض، بس ما تنساش الاوستيكيان توب ترابل وسكريتوروتايتس ميديا. كده مش مهم صح البلد خالص. اقراه بالطريقه اللي انا قلتها دي، يعني ما تحزقش قوي وانت بتقراه معايا يا ولاد.
بكره بدايه اللاب. البتاع ده وقع منين؟ ده حريم